السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى جوزي جه قال لي النهاردة الاهلي هيلعب. قلت بقى ايه اعمل لهم حاجة كده تغيير وادلعهم كده واشهيص عليهم وهم بيتفرجوا على الماتش. اول حاجة بقى عملنا الكريب. بس بقى قبل ما نبدأ في أي حاجة صلوا على النبي كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. واللي لسه بقى مشتركتش في القناة تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلها كل جديد. وأحب أشكر كل الناس اللي اشتركت في القناة ونورتني بلايكاتهم وكومنتاتهم الحلوة. اول حاجه هنجيب بقى كوبايتين من الدقيق كده ننخلهم. انا كان عندي المنخل اكبر من الطبق فكان بيوقع كده، بس يعني ايه بعد ما نخلنا نضفنا كده الدنيا. وبقى على الكوبايتين دقيق جبنا رشه من الملح ومعلقه كبيره من السكر ومعلقه كبيره من النشا. وهبدأ بقى اقلب المكونات الجافه كده كلها مع بعض. واجيب بقى بيضتين عندي اضربهم كده مع الدقيق. ما تخافوش لو انتوا خايفين من التكتلات، ممكن تعملوا الحاجات السهله كلها مع الاول مع بعض وبعد كده تضيفوا عليها الدقيق. هنحط بقى عليهم معلقه كبيره من الخل وثلاث معالق كبار من الزيت. اللي هيقول لي بقى انت ما استخدمتيش فلفل اسود ولا فانيليا علشان زفرة البيض، عايزه اقول لكم ان العيش ده بتاع الكريب ما بيبقاش ليه اصلا ريحه زفاره خالص. والخل بيضيع اي ريحه زفاره للبيض، فما تقلقوش خالص من الموضوع ده. هنحط بقى كوبايه من الميه ونبدا نقلب كده. لو حسينا ان هي تقيله نزود كوبايه ميه. بس هي في الاخر هتاخد كوبايتين، يعني هي هتاخد كوبايتين، كوبايه لبن وكوبايه ميه. وهنبدأ بقى ايه ان احنا نصفيها. بصوا لما جيت اصفيها حسيت ان هي تقيلة، رحت مزودة تاني شوية مية وقلبتهم علشان تبقى خفيفة وهي نازلة في المصفى يعني ما تقفش. فالمية دي انتوا في ايديكم كده تدريجي كده علشان كل دقيق مختلف عن التاني في المية اللي بياخدها. بس حطي الاول كوباية لبن وبعدين زودي بقى المية تدريجي كده. هنا بقى كنت بصفي العجينة بتاعتي في شفشق علشان بعد كده ده اللي انا هستخدمه بخبز العيش بتاع الكريب. يعني اي حاجه كده تكون بتبوظ عندكم. بصوا بقى هنا كنت صفيت العجينه اهو. بصوا بقى تختبروا كده العجينه بالمنظر ده، ان انتوا تجيبوا بقى المعلقه كده تنزلوها وتطلعوها في العجينه كده. وبعد كده لما تصفي خالص تعملوا صباع كده، يعني تعملوا علامه بصباعكم كده. لو العجينه ما لمتش على بعض او ما بقتش ان هي توقع كده من المعلقه، يبقى هي كده مظبوطه. هنا بقى بنتبل الستريبس بتاعنا. انا زي ما قلت لكم كده اللي هي الموزه اللي بتبقى جوه الصدر دي، بشيلها كده على جنب. فانا كنت محوشه كده حبه حلوين من كام مره يعني. جبتهم بقى طلعتهم فكيتهم وغسلتهم وصفيتهم كويس قوي من الميه. وحطينا عليهم بقى التوابل بتاعتنا، ملح وفلفل اسود وبابريكا وكزبره وكاري وكركم ورشه من الثوم البودر صغيره ومعلقتين كده صغيرين من البصل البودر. وعصرنا بيها عليهم عصرة ليمونة كده. وحطينا بالظبط معلقة دقيق. وبدأت ان انا ازود مية كده تدريجي لحد ما بقى قوامها بالمنظر ده اللي انتوا شايفينه كده. هقلبها بقى كده واسيبها بقى في التلاجة حبة حلوين. بالنسبة بقى للعجينة وتتبيلة الستريبس ممكن تسيبوها قبلها بيوم، يعني تحضروها قبلها بيوم وتعملوها تاني يوم. كل ما بتقعد في التلاجة كل ما تديك قوام احسن ويعني واغنى. يعني العجينة انا عملتها قبلها بساعة ونص، وما شاء الله اللهم بارك طلعت لي نتيجة حلوة جدا. معلش بقى لو التصوير كان مش قد كده، لان كان في حد نصحني ان انا اعمل الفيديو تصوير بالعرض. ويا جماعة يعني شكرا جدا على النصيحة، بس مش تتكرر تاني. يعني التصوير طلع سيء جدا. معظم الفترات اللي انا بصب فيها العجينة ما طلعتش اساسا. وانا كنت فاكرة ده كل ده بقى ان هو ايه يطلع، يعني يطلع الصورة كاملة بقى.
طلع ان هو مش مطلع حاجة خالص. دي كانت اول واحدة. بصوا شفتوا بعمل ايه بقى؟ بحط كده نقطة زيت وامسحها كويس قوي بمنديل مطبخ عندي. والصينية بتاعتي اول ما تسخن اوطي النار، واجيب بقى الشفشق بتاعي ده اللي انا حاطه فيه العجينة، وابدا ان انا احط يعني حبة محترمين كده، وابدا بقى ان انا ايه ادور الصينية كده بايديا بحيث ان العجينة تخش في كل مكان في الصينية. وبعدين احطها على النار، وافضل اقلب الصينية كويس قوي على النار، علشان مش حتة واحدة اللي تاخد من الحرارة. فاهمين ازاي؟ وبعدين اول ما تفصل العجينة من الصينية هتلاقوها فصلت، يعني انتوا تقلبوا كده الصينية هتلاقوا اصلا العجينة فصلت من الصينية. وبعدين تروحوا قلبينها بقى ايه الناحية التانية بالظبط، هتاخد كده لون. وبعد كده طلعوها بقى في طبق عليه كده فوطة مطبخ او كيس بلاستيك، وسيبوهم بقى يستريحوا. اهم حاجة في الموضوع ده ان الصينية بتاعتك تكون مش بتلزق، يعني تيفال او جرانيت او سيراميك، يعني الحاجات اللي هي ما بتلزقش في العجين ما يلزقش فيها. لو عندك صينية اللي هي بتاعة الكريب هتنجزك جدا. انا ما كانش عندي صينية الكريب، عندي صينية اللي هي البيتزا العادية دي. فلبست في ايديا اللي هو الجوانتي اللي هو مش بيوصل الحرارة ده للايد، وبدأت ان انا امسكه واعمل زي ما انا زي ما انا كنت بقول لكم كده، ان انا امسك الجوانتي في ايديا، احطه في ايديا، وامسك بيه الصينيه، وابدا بقى ان انا احط كده بالشفشه والف، احط والف. بصوا كده زي ما بوريكم كده، دي كانت اخر حبه عجينه، فما عملوش رغيف كامل، عملوا كده رغيف صغير. دول كان اخر حبه. لكن اللي قبل كده زي ما وريتكم كده ما شاء الله، كانت الصينيه كلها بتتملي وكان بيطلع. بصوا احلى 100 مرة من اللي بنجيبه. يعني انا رحت قبل كده سألت الراجل بتاع الكريب عايزة عيش كريب، قال لي الواحدة ب10 جنيه، يعني اللي كنت عايزة 5 وحدات ب50 جنيه. فلا ليه حرام يعني. ادينا عملنا خمس ترغيفة كريب، عملناهم بكوبايتين دقيق وبيضتين. هنا بقى كنت بعمل الكفر بتاع الستريبس، جبت كوباية دقيق، حطيت عليه معلقتين كده نشا صغيرين، وعليهم بقى شوية كركم وشوية كاري وشوية ملح بس. وبدأت بقى ان انا اخد كده الستريبس، وابدأ بقى ان انا ايه انفضها كده في الدقيق بصوابعي كده، يعني مش بايديا، مش بضغط عليها، بصوابعي كده. اعملها في الدقيق وانزلها بقى في زيت يكون ايه سخن. فاصلا هو الستريبس ده اصلا بيستوي بسرعه، يعني الموزه بتاعت الصدر دي بتستوي بسرعه، فمتقلقوش يعني هيستوي. هنا بقى كنت بوريكم ان انا بقى اصلا عندي المكونات دي كلها في البيت. حته جبنه شيدر فاضله، شويه جبنه رومي كده مبشورين كانوا فاضلين لما عملنا البيتزا. الزيتون برضو فاضل من لما كنا بنعمل البيتزا، والموتزاريلا برضو فاضله من لما كنا بنعمل البيتزا. فالحاجات دي كلها كانت عندي في التلاجة، يعني انا مشتريتش حاجه جديده. جبت بقى العيش بتاع الكريب بتاعي، تنيته كده يعني ربع تانية، مش تنيته نص كامل، لا ربع كده. وحطيت بقى شوية كاتشب وموتزاريلا، وبقى الستريبس بتاعي والزيتون والجبنة. وبصوا دلعتهم اخر دلعة. شوفوا بقى انتوا عندكم ايه حشو موجود عندكم في البيت، ما تشتروش حاجة من بره ولا تكلفوا نفسكم حاجة من بره. اللي متوفر عندكم اعملوه وفرحوا اولادكم. وجوزك بقى لو انت لسه متجوزه جديد، فرحيه كده بحاجه جديده زي اللي بتتباع بره، يمكن انضف واحلى بكتير. بصوا بقى هو اعتنينا عملنا بقى الرغيف بتاعنا شكل المثلث كده زي اللي بيتباع من بره بالظبط. وجبنا نفس الصينيه اللي احنا كنا بنعمل عليها العيش بتاع الكريب. وبدأت بقى ان انا احط الاول على الناحية المتنية، يعني اخر حتة في العيش اللي احنا تنيناها ديت، احط عليها العيش كده على الصينية علشان دي تلزق وما تفتحش. وبعد كده ارجع بقى اقلب على الجنب التاني بعد ما تاخد لون. بصوا اهو كنت بتنيلكوا برضو العيش تاني اهو على شكل مثلث كده. والناحية اللي احنا تنيها دي اول حاجة بنحطها على النار،
وبعد كده لما تاخد لون ونحس ان هي خلاص كده، ارجع بقى ايه احط على الوش التاني. هنا بقى كنت خلصت الكميه كلها. بصوا عايزه اقول لكم ان هو كان طعمه احلى من اللي بيتجاب من بره بالظبط. وهفتح لكم بقى الرغيف كده عشان اوريكم المنظر من جوه عامل ازاي. رهيب. اللي بقى لسه ما اشتركتش في القناه تشترك في القناه بسرعه، واللي مشتركه تكتب لي رايها في الكومنت واللايك بتاعكم الحلو. يلا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته.